واش راكم معنا ولا contre علينا؟ باينه بلي راهم contre علينا حبيبي. انا jamais شفت fumigène في ال terrain تاع ستادير، شو غير في الحيران. الغاز مسيل دموع ماشي fumigène. وبعدك وشنو، ومن بعدك مولوديه هم السبه. Jamais شفت انا gendarme يرفد كرسي لا. ما فهمناش، y en a marre من الكعب. راكم تجيبوا هادو كواف هادو راكم تجيبوهم. Y en a marre يا. يرفد عصا يبدا يحكر في الغاشي مساغر. يحب الكراسه، شفناكم ياكم زيادة كاين كاميرا. يبدين معاهم دراري صغار يلعبوا ويزهاو ويعيقوا شويه. ربي يهديكم، ما تقول حاجه بوب يا. كواف. او يا بوب. الله. تقول حاجة. كواف la police ولا انتوما ça va هكذايا؟ لا لا، خلونا la police، نحن الدرك والله، الوطني. والله. Y en a marre من الدرك في السطاد من الاخر يا اخو. كارثة. روحوا ولاد. كارثة. ولاد ما تسواش معاكم. سموميني. والله كنتو يعطيها لكم. جابوكم الله ما فهمت. ربي يعطيها لكم ان شاء الله. الله ربي يوفيكم يا. ومازال ما فهمناش. بعد وشنو، مولوديه هما اللي عرايا شايف ما. وباينه بلي ما يشرفنيش الانتماء حبيبي. مولودي عرايا وكدايا فاهم هاتيك. Les gendarmes، كيلكم ربي، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. واش حنقول لكم يا دخلها بالضرب خرج بلي fumigène. مولودية والله ما اسرائيل يا، ما نستاهلوش هاد المعامله كاع. يتيك حاجه الجمله غير تسال فيها انت تاني خو، والله غير تسال فيها. مباشرة من ملعب دويرة بعد نهاية المباراة راح نهضر هاد الهضرة. ما تجوزوناش كاع كعب هكذا، ما تسيش كاع تقنعني باللي واش صرا اليوم حاجة عفوية ولا خروج عن السيطرة ولا هذه كاع اللغة الخشبية تاع صحافة ETFC هكذا. واش صرا اليوم من اعتداء وحشي على الأنصار ودخول وتنظيم كارثي مخطط له من قبل، فهمت؟ سي محمد عميد الانديه، ستاد هذا ماشي غير مولوديه كانت تسنى فيه، الجزائر كاع تسنى فيه. بعد فاش في الاخير المباراة الاولى وكان مو زعما المباراة العاشرة ولا العشرين، قال ستاد واعر ما قدرولوش يصرا وش يصرا اليوم. المباراة الاولى يعني وش صرا اليوم كان مخطط له من قبل هكذا. لذلك الصطاد هذا اللي راكم تشوفوا فيه وراكم تضاربوا كاع باش تشحموا فيه، ديروه tisane. كلمة مني كمناصر للمولودية، ديروه tisane هكذا. عباك شحال عندي ما عشت وش عشت اليوم من يامات الجهل، يامات الجهل تاع 2008 تاع 2010 في 5 juillet. من هذوك العوام ما زدتش عشت وش عشت اليوم، كارثة كارثة. لذلك الصطاد هذا راهو ليكم، ديروه tisane هكذا. وبالنسبة للإدارة تاع مولودية، عندنا إدارة جوكي اللي يجي يركبها. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تحياتي ليكم في 58 ولايه وكاع اللي يحبوا مولوديا. Bon خوتي، ما نحكوش على الماتش كامل، لا qualifiينا الحمد لله على كل حال بفضل الشعب. La pression تاع الشعب هي اللي دارت الحراره les joueurs وهي اللي ربحنا بها، parce que لو كان لعبنا اليوم match à huis clos ما نديرو والو، خلاص 0-0. لعبنا مع équipe قرعه خوتي، مونستيري هادو ني في ستادو من هنا ما داروا والو. لو كان كنا حنا forts نربحو مع aller-retour خوتي. مواتانغا هادوك واعرين عليهم والله. Bon خاوتي، ما نحكوش، ما جيناش نحكو عن الماتش والتفاصيل تاع الماتش. الحمد لله دخلنا les poules، هذاك هو الصح. كاين des joueurs دوك يولوا واتارا، ديلور، عندنا بوشريط، تي كاين les joueurs يولوا بزاف. Bon خاوتي، نحكو على الشعب، ما شاء الله خدمة تاع بداية المباراة، الله يبارك، تيفو شباب، les craquages. تحياتي المنعرج الجنوبي وقاع ولادو، حاجة باينة وانا واحد منهم. Bon خوتي، وجيت حنقولكم كيفاش الشعب تاعنا تاع مولوديا، les supporters، 90 دقيقة ما داروا والو حتى la fin تاع الماتش. واش مشي اللي نهضرو حنا، واش مشي اللي خلاهم خاوتي؟ ماشي تقول هذا الشعب ما يحبش الفريق تاعو ولا يجيب ال huis clos الفريق تاعو، لا لا، ما نغلطوش، ما نحصلوش في رواحنا خاوتي. بالعكس، واش من السبه اللي خلاتو؟ علاش la police راحوا ليهم؟ ماشي مهبل الشعب. Fumigène كيفاش خاوتي؟ Fumigène ممنوع، محروم من الملاعب، شغل دخلت سلاح لل stade. Fumigène شكون يرفدو؟ يرفدو الدولة. الدولة كيف سرقوا لهم الشعب؟ دولة مناقل هادو. خلونا خاوتي ما نحصلوش بعضنا. الشعب كاين شعب رخيص والشعب حيوان. وفي مولوديا، انا supporter مولوديا خاوتي، وفي مولوديا وكاين، puisque انا ما franchi من les guichets les tickets. يسرقوا تليفونات، يسرق فيه خو يسيبورتو علام واحد يسرقوا، هذا حيوان. mais انا وش شفت اليوم خاوتي ماشي الشعب، ماشي الشعب صح كاين شبارك في ريسانهم، mais ماشي الشعب خاوتي. اليوم الدولة هي تبروفوكي في الشعب بالعاني، يبروفوكو فينا parce que عم بالهم بلي الشعب تاع مولودية مقلق ويكسر ويدير ويرمي، باش حنا نروحو huis clos ويكسرو مولودية، باش في les poules ما نديرو والو. اليوم كيما شفتو خاوتي ربحنا بالشعب la pression، هما حابين يكسروا الفريق باش مولودية تروح huis clos نلعبو بدون جمهور. شنو هذا خاوتي؟ الدولة بالعاني اليوم اخويا، بالعاني. و les gendarmes خاوتي، les gendarmes قاع تلقاهم جالي مليح ما يحبوناش، ماشي كيما la police 5 juillet شغل انتيك شويه، صحاب الغرب من داك تدخل تلقى بوليس يقصر معاك بالانتيك يا خو. les gendarmes هذوك الجالي ملياك وتعرف ويكفروا بربي بزاف، يطيح لك يبروفوكي فيك باش انت تروح ليها يتضارب معاك تخلط لتما يرفدوكم مشا. راكو تعرفوا خاوتي بلا ما نحكي لكم. mais الماتش هذا قلبي يا يقول خاوتي الدولة يا اللي تبلاتنا والله والله، باش داروها لنا في تشاكا اذا تشفاو خاوتي. السبتة تنحي لي السبتة ولا ربيت بينا ماشي بينا خارج 18 بيناتي بروفوكي في الشعب، ما الشعب يكسر يقول لك علاش. هي صح ماشي n'importe عفسة غلطة تاع arbitre تكسر، كامل في العالم وداروا غلطات وما صرات هذه العفسة. نزيد نفكروا الماتش تاع لياسما في الدربي براقي تانيك. علاش غير مولودية؟ علاش غير مولودية؟ مولودية وانا نلعبو في Champions League خو، انا نلعبو في l'Afrique، كاع هوايج كاع ما درناش، ماشي niveau عالي ولا وش بيكم خاوتنا؟ وش بيك تبلاو في مولودية عيناني خو؟ انا اليوم الدولة خو ماشي الشعب. كاين شعب حمار انا على بالي ويسيبورتي مولودية هادي partout في les équipes كامل. من اليوم واش شفت انا خاوتي يا خويا؟ الدولة، لا اله الا الله محمد رسول الله. parce que الشعب 90 دقيقة هو ساكت يغني ساكت، ماشي question ساكت ما غناش ولا شغل خاطي المشاكل كدا، يغني يشجع الفريق تاعو، la pression، les craquages، علامات ماركا ماضي يا خو. دقيقة 90 يصرا مشكل هذاك توسويسة اخو. الشعب هذا مريض، الفريق تاعو رابح 2-0 ديال المشاكل، هذا حمار ما يديرهاش خو. باينة بلي توسويسة هما اللي راحوا اليوم يا خواتي. ما نغلطوش بعضانا ونحصلوا في رواحنا، انت درت وانا درت وانا الضرب، لا لا والله provocation هادية. والله يجعل خير على كل حال. دوك يضربونا بتقرير شباب خواتي، نروحو huis clos شباب، والتوانسة هادوك دوك يشكيو، وقول لي ما قلتلكش يا التوانسة هادوك يشكو بينا parce que ما عندهم كلمة شوية في الكاف. اي باينة. الله يجعل خير على مولودية، الله يحمي مولودية ان شاء الله، وان شاء الله يحبسوا même اذا كان défaut في الشعب. ترباو خاوتنا خلاص، انا سطاد تاعنا normalement c'est bon خو، مازلنا نضربو ونديرو. الله يجعل خير خاوتي، مبروك علينا التأهل، وان شاء الله خاوتي اذا شغل كانت انتقادات بالكلام الحلو خاوتي نتناقشوا بيناتنا، ما كان لا تسبوا ولا ما ديروا، هذا ما كان. وتحياتي لكم، السلام عليكم. داخل السطاد ليك ليك gendarme داخل السطاد ويتيري ب lacrymogène، lacrymogène داخل السطاد، ليك ليك ليك. هادو les gendarmes هادو يا خوتي، هادو ماشي تاع سطاد، هادو نحيوهم نحيوهم نحيوهم، ماشي تاع سطاد، هادو تاع تكانة. هادو حنا ماناش في تكانة، حنا عندنا week-end رانا نجيو نزهاو ونروحو لديارنا. هادو ما ماشي تاع سطاد، وهادوك اللي راهم مليح كاع خاوتنا، هادو كاع خاوتنا. عليك ليك هادو كاع خاوتنا، هادو كاع خاوتنا هادو. ليك gendarme يتيري ب lacrymogène داخل السطاد، داخل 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 في ال terrain، في ال terrain راهو يتيري ب lacrymogène. هادو كاع عندهم حكا مع حب وعقلية، ما خلاوهمش يدخلوا l'étendard، ما خلاوهمش يطلعوا les messages. هادي هي يا خو. Premier match، premier match هنايا هاك شوف واش راهو يصرى، وماشي غير هاد الشيء، وماشي غير هاد الشيء يا خاوتي، من برا ماشي هكذا، رانا في 2024 ماناش حابين نشوفوا هاد الحوايج. هذا حبيبنا قال لك بصح علاش هضر؟ علاش زعما شغل صارت كارثه وانا شغل من راسي مهبول قلت ما خلاوناش ندخلوا. يا خو الشعب راهو منظم، اصطاد فارغ لداخل صح. وراح يبدا الماتش. كاين 10,000 بنادم حالين باب صغيره دخلها شغل تاع دار صاحبي، فاهم؟ راني فاهم فيك. انا شغل انت ما كاشك في الصطاد، انا راني في محيط الملعب. هاو الصطاد يا خونا، صيديره la chaîne عادي، bouchon ما تيراوهش يا خو، فاهم؟ راني فاهم فيك. دوكا normalement انت تفهم يا خو، راك فاهم. بالك انت يا خو ما على باليش، شغل سقسيتني، شغل السؤال تاعك piège. الشعب راه مسالم، ما كاين والو، هما مغلقين الدخلة صاحبي. دوكا فهمت علاش يا خو. السلام عليكم خويا. زعما شغل قلت لي قول علاش، زعما شغل كاريتهم لا مخلطه الحجاز، ما وصاري والو برا صاحبي. الناس هي دايرة la chaîne تسنى تدخل. فلوس ما هذا تجرح يا أخو. هذا ما كان مليح الشيخ. هاي السلام عليكم.